السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبيت ندير طاجين زيتون، بصح ماشي باللحم ولا الفخاد تاع الدجاج. حبيت نديرهم بكويرات تاع سكالوب، تاع صدر تاع الدجاج. الاول ما كنتش حابة ندير فيديو، من بعد قلت هذه ما نراطيهاش، لازم ندير لهم فيديو بالك تفيدهم شوية. Alors هنا درت كما راكم تشوفوا زروديه والزيتون وحبه البصل قطعتهم شرايح كما راكم تشوفوا هاك، ماشي كبار mais كما راكم تشوفوا هكذا. ذوبتها شوية هيك حتى تحمرت البصله شوية، شوية سمن وشوية ملح وشوية مغرفه تاع قهوة سمن ومغرفه تاع القهوه، نص مغرفه تاع قهوة الملح، ودرت فيه كركمه نص مغرفه تاع قهوه، ودرت فيه نص مغرفه تاع فلفل اسود. حمصتهم مليح، خليتهم يتحمصوا bien comme il faut، ومرقت بالماء سخون. الزيتون كان déjà غليته في الماء زوج غليات، الغليه الاولى رميتها، عاوزت له غليه الثانية وحطيته يطيب معاهم. دوكا انا هنا نخليها طيب حتى طيب لي الزيتون، الخلوطيه تطيب bien وزروديه طيب شوية نص طياب، ونحط الكويرات تاوعي. دوك نوريلكم كيفاه ندير الكويرات تاع صدر تاع الدجاج. Voilà، كيما راكم تشوفوا هادو les boulettes اللي قعدوا لي، انا درت déjà في الاخرين في الطنجره ديالي، دوك نوريلكم. وهادو اللي قاعدين نغطيهم مليح، نحطهم في الفريجيدير، في الفريغو، وندير نستعملهم المرة الجاية ان شاء الله. دوك نوريكم الطنجره تاعي. هاك انا حطيتهم يطيبوا هكذا بالعقيله بالعقيله، ما نتوشيوهمش باش يقعدوا يشدوا ال forme ديالهم، ونخليه حتى يطيب ال blanc هذا، حتى يطيب الصدر تاع الدجاج ونحيه. وهنا كما راكم تشوفوا عندي la farce تاع البوراك، انا درتها اليوم بالابيض، صدر الابيض تاع الدجاج، بالصدر تاع الدجاج والبصله والمعدنوس وشوية مغرفه صغيرة تاع فلفل اسود، نص مغرفه تاع فلفل اسود، ومغرفه تاع كركمه، ماشي كركمه، راس الحانوت. هذا ما كان واش ندير هنايا اليوم هكذا. وعندي هنا فرماج، اختيار ليكم فرماج كيما حبيتو، ها هو كيما حبيتو. انا درت Vache qui rit، نتوما ديروا حاجة واحدة اخرى. Voilà، انا دوكا انا نحط فرماج تاعي هكذا parce que ما نديروش في رمضان، ما نكثروش الفرامج وما نكثروش les épices، parce que déjà كلش راهو يطيب les épices و les gratins كلش راهو. نقصو شوية، ما نسيو نحاولوا نقصو، يعني نحاولوا نقصو بزاف l'estomac تاعنا وكل حاجة المرض. سمحوا لي parce que راني vraiment مريضه. ما voilà، هذا هو، نعمرهم bien وغلقوهم مليح، يعني ferme. كي تفرسيو il faut تكونوا vraiment تزيروا عليهم باش يجوكم هكذا حبيبه مخالفة، وهكذا تكملوا هكذا هكذا حتى تكملوهم. تبعوا الطريقة هذه حتى تكملوهم. انا هكذا، انا الفرماج ما نديرش بزاف، ندير شوية. Voilà، ومن بعد الاختيار ليكم، ديروا كيما حبيتو. حنا نورو لكم، نعلموكم، surtout المبتدئين هادو، surtout هاد العرايس اللي رايحين عرايس، لازم يروحوا ماشي غير بالشهورة، لازم يكونوا مشورين من كلش، من الكوزينة لا كلش، surtout الكوزينة مهمة بزاف، يعني لازم تكوني تعرفي ديري كلش. مانيش نقول لك تكوني لازم تكوني cordon bleu، mais ال minimum لازم تكوني تعرفي طيبي، تعرفي تخدمي شغلك، تعرفي تخملي خزانتك، تعرفي تستقبلي، يعني تعرفي بزاف حوايج. المسؤولية تاع الزواج راهي صعيبة يا البنات، بالكم. نهار تزوجي، surtout لا سكنتي وحدك، تحصلي تكوني غير وحدك. Alors تدخلي مع يماك ولا مع اختك ولا مع خالتك ولا مع عمتك، تدخلي كوزينه وتعلمي. ما حتدي والو، حتدي حاجة معاك، هذاك هي تاع الصح، كيفاه طيبي وكيفاه تسيري دارك وديري دارك قبل ما تروحي دار جديده. لازم تتعلمي باش تروحي دار جديده، تعلمي في داركم باش تروحي دار جديده، باش تكوني واقفة على عمرك. هادو هما العرايس دوكا راهم رايحين، هذا واش نقول لهم: ادوا الصنعة في يديكم والتقاليد تاع بلادكم ادوها في يديكم، هي اللي تصيبوها. Voilà، ها ندير واحد اخرين parce que حنا رانا عائلة كبيرة quand même. Voilà، هذه نصيحة نمدها لكم يا البنات: تعلموا في دياركم. صافي، كي تروحي لدارك ما كان لا يماك لا باباك معاك، لا اختك لا خوك، راح تكون انت مولا بيتك. يقولوا لك ورينا حنة يدك، واش توري لهم كيما تعرفي والو؟ خمي مليح، اللي حابة تزوج تتعلم الكوزينه. وسمحوا لي راني غلطه معاكم، بالك انا راني غلطه، نشوف دنيا autrement. انا على حسب شفت واش شافت عيني نعطيها لكم نصيحه. يا نساء، علموا بناتكم في ديارهم، في دياركم، ماشي حتى تروح عند الراجل مغلوقه ما تعرف دير والو. كاين بزاف اللي راهم يشكو، كاين طيحي في اللوسه ما شاء الله توري لك من قلبها، مرت اللوس كيف كيف، كاين اللي طيحي فيهم هذا دبر راسك، يا هاك يا هاك. انا دوك نكمل البوراك تاعي ونحطو يقليه ونعاودو ليكم. كما راكم تشوفوا، ها البوراك ديالي، هاد la farce قعدت لي، دوك نغطيها نحطها في الفريكو في الثلاجة، نستعملها غدوه ان شاء الله لحنا ربي. دوك ندور نقليهم. حبابي، هاك طاجين زيتون تاعنا اكسبريس، خفيف وظريف، ما قعد لكم غير تجربوه. هاوك البوراك اللي درتو معكم كيف عمرتو، وهذا بلا ما نقول لكم راكم على بالكم شنو اللحم الحلو تاعنا جزائري. Voilà، ما قعد لكم غير تجربوه. ونقول لكم مع السلامة وصحة فطوركم، بقاو على خير.